راضي على الشغل؟ الشغل يخبل وبارك الله بيكم. يقول لك اسعار المنطقة اختلفت. والله صحيح. مو؟ اي بس هسه يعني خير من الله، شو نسوي؟ الحمد لله. نشكركم. بالعافية عليكم. الله يوفقكم ان شاء الله، الله يشكركم. ان شاء الله العراق في تطور وازدهاره باذن الله. للحشد مشكور لكم، مشكور اللي يعني هذا الشغل النظيف، بارك الله بكم. شو تقول لمحمد الشاع السوداني؟ بارك الله بيه، خير من الله، الله جاب علينا. والله العظيم هذا جامد. لا والله هو خالي هم انا مو سودانيه. اي والله نبارك بهم، هم الناس طيبين. يشتغل صح؟ صح 200%. وكله على الضوابط؟ مضبوط، كله شغل نظيف وعمل حلو، بس هاي الشارعين اللي يسمونها. يلا الله كريم. شكرا شكرا. بالتوفيق بالتوفيق.